يا جدع انت كنت سبتني اغسلها المره دي مره من نفسي. قال له ابقى عملت حاجه مفيده في حياتي بدل ما انا عايش عوالي عليك كده نبيل. عوالت ايه بس يا حاج وحيد؟ يا راجل ده احنا رزقي ورزقك مربوطين في بعض، رزقي في قلب رزقك ورزقك في قلب رزقي. وانا اقول لك على حاجه بقى، والله العظيم ثلاثه انا اللي حاسس ان انا طول عمري كنت عليك عوالة. اه والله، والله العظيم ثلاثه انا اللي كنت عوالة عليك. لففتني بر مصر كله من شرقها لغربها. طب يا ريت الايام دي تعود. فعلا كانت ايام حلوه قوي، بس ادينا بندفع ثمنها. عبيط اللي يلعب مع الدنيا على المغلوب عبيط، لانه مهما كان شاطر هيطلع مغلوب ويسيب كل اللي كسبه على الترابيزه ويمشي فاضي زي ما جه فاضي. يا عم انا مستعد اخرج منها فاضي، لا يبقى ليا ولا عليا. الله الله الله، وانا عديتك ولا ايه؟ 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 مالك يا بلبل؟ فيك ايه؟ انا كويس طول ما انت كويس، بس كده مفيش حاجة. بس كده نبيل، وحشتني السواقه يا صاحبي. طيب ومناسبه انك جوه العربيه بقى، ما تنساش تبقى تاخد الدواء من التابلوه، دواء السيوله، انا عرفت انه خلص عندك جبتهولك. ربنا يرحمك من مشاوير الصيدليه دي بقى. يا عم انت مالك؟ انا يا سيدي بحب مشاوير الصيدليات، المهم انت تبقى زي الفل. المريض اللي زي حالاتي يا نبيل ساعات بيبقى الموت هو أفضل دواء ليه. أنا تقلت عليك أوي يا صاحبي. إيه الكلام العبيط اللي أنت بتقوله ده وحيد؟ وعين يا راجل، ده أنت طول عمرك ظهري وسندي. أنت ناسي كنت أنا وأنت والواد غريب بيضربوا بينا المثل في المجدعة والشهامة والرجولة في الحتة دي كلها؟ يا سلام، والله العظيم كنا ثلاثي يجنن. ربنا يجيبه بالسلامة الواد غريب ده. أنت عايز يرجع تاني عشان يرد لك الفلوس اللي خدها منك؟ لا يا سيدي أنا مش عاوز منه حاجة، بس هو يرجع بس ونرجع ليلة من ليالي زمان، البال خالي كده وقاعدين وبنسمع أم كلثوم وعبد المطلب وعبد الوهاب. يا أنا كمان نفسي الواد غريب يرجع والله. عارف ليه؟ ليه بقى؟ عشان أغلبه في الضمنة من تالتة، فاكر؟ الواد ده كان على طول بيغلبنا في الضمنة، طول عمره محظوظ ابن الايه. او من يومها ما لعبناش المتالته دي خالص، وبقينا بنلعب طاوله المتانيه وش في وش. الله اكبر، الله اعظم، عزة الله والملك لك رب، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. اهو كويس قوي ان الاذان ادن، نروح بقى ايه نصلي الفجر. حاضر. واتش ات، ما تخليش حاجه تفوتك.